عسلامة الناس الكل. دونك اليوم في الفيديو هذيا باش نفسر لكم شنو هو الفرق ما بين les achats et les achats consommés. En fait c'est une différence qui est très importante ويلزم الناس الكل يفهموا اللي راهو au niveau du résultat de l'exercice راهو même si le compte achat هو c'est un compte 60 يعني il est enregistré au niveau des charges ونمروه يبدأ بنمرو 6 أما راهو ماهوش هو اللي il constitue la vraie charge de l'entreprise فك l'exercice هذاك. باهي alors شنو هو الفرق توا ما بين les achats et les achats consommés وشنو هو أن هي la valeur اللي نحطوها في l'état de résultat. باهي احنا نعرفوا اللي le résultat de l'exercice هو متكون من les produits et les charges. الناس الكل توا نعرفوا اللي les produits الكلهم موجودين في الكلاس 7 و les charges الكلهم موجودين في الكلاس 6. donc à première vue généralement وقت اللي احنا نشوفوا le compte achat اللي هو يبدا بنمرو 6 يجي في بالنا اللي هذاك هو le montant اللي هو موجود في الكونت achat اللي باش نحطوه في الريزولتا. or ce n'est pas toujours le cas. علاش؟ على خاطر وقت اللي شركة تعمل دي زاشا فما دو ديستيناسيون لي زاشا هذوما. دونك شرينا سلعة احنا وين باش تمشي اك السلعة هذيك اللي شريناها. لا بروميير بوسيبيليتي ان نشريو السلعة ونخبيوها في الستوك يعني ماناش باش نستعملوها ديريكتومون. alors نعرفوا احنا اللي اذا كان السلعة تتحط في الستوك الستوك هو سي لو كونت qui commence par le numéro 3. Donc le stock c'est un compte du bilan. Donc السلعة اللي تشري وتتخبى في الستوك راهو stock c'est un compte du bilan. Donc شفتوا لهنا هذا c'est un contre exemple اللي l'achat هذايا donc اللي خبيناه في الستوك il ne constitue pas une charge ودونك ماهوش باش يأثر على الريزولتا de l'exercice. باهي La deuxième possibilité maintenant انه فما des achats اللي احنا باش نستعملوهم pour la vente. يعني باش نهز السلعة اللي موجودة عندي اللي أنا شريتها ولا اللي جبتها من ستوك زادة et je vais la vendre. وقت اللي أنا je vais la vendre هنا أنا نحكي على marchandises وعلى ستوك دو marchandises. دونك السلعة اللي باش نبيعها هذيك تسمى je l'ai utilisée ووقتها في الكونتابيليتي نسميوها un achat consommé. Et une fois on a consommé cette marchandise وقتها برك احنا on peut parler de charge. يعني ما نقولوا شارج دو ليكزارسيس كان السلعة اللي بعناها وإلا تصرفنا فيها وإذا كان نحكي على les matières premières c'est les matières premières qui ont été utilisées dans le processus de production. باهي السؤال المطروح توا كيفاش أنا je vais calculer les achats consommés هذوما وكيفاش هما ils vont faire partie du résultat de l'exercice ويوليو هما la charge de l'exercice. يعني finalement وقت اللي يمتى عندي le compte achat راني ما نجمش ديريكتومون نحطه في الريزولتا دو l'exercice اما يلزمني نحط عليه quelques modifications ونبدل اكل مونطون تاع لاشا هذاك باش نخرج منه سكون ابل لي زاشا كونسومي اللي هما ils vont faire partie des charges et donc qui font partie du résultat de l'exercice. باهي alors نعطيكم توا un exemple باش نشوفوا بيه كيفاش on peut calculer les achats consommés هذوما. باهي alors je vais travailler directement sur un exemple وبيه هو باش تفهموا شنو هو الفرق ما بين achat et achat consommé. باهي alors يقول لك في l'exercice par exemple supposons que l'entreprise elle a acheté des marchandises pour la valeur de 10 000 dinars. donc باش نشريو السلعة ب10 ملايين. باهي احنا كان جينا ما نعرفوش اللي فما اشا واشا كونسومي وقت اللي نجيو باش نعملوا الريزولتا يمشي في بالنا اللي كي باش نعمل برودوي موان شارج بارمي لي شارج باش نحطك ال10 ملايين سلعه اللي احنا شريناها. اور شفت قبيليكا قلت لكم اللي اذا كان السلعه اللي شريناها تخبيت في ستوك دونك on ne peut pas la considérer comme charge. دونك شنو نعملوا وقتها يلزم ابار لاشا اللي صار اللي الفالور نتاعو 10 ملايين يلزمني نمشي نتفقد الستوك نتاعي. alors si comme في l'exemple هذايا on vous dit par exemple que في l'entreprise هذيك راني هنا نحكي على اخر العام احنا توا on est le 31/12 de l'année N. donc في le 31/12 de l'année N je vais regarder la différence qui a touché mon stock. donc si on vous dit par exemple que le stock initial كان 5 ملايين وفي اخر العام الستوك فينال ولا 3 ملايين donc ثم 2000 dinars de stock qui ne sont plus dans le stock.
معناتها زوز ملاين ما عادش موجودين في الستوك؟ معناتها هما زادا خرجوا من الستوك et donc تباعوا. يعني les sorties du stock هما constituent aussi des achats qui ont été utilisés, donc ce sont des achats consommés. يعني entre 5000 et 3000 dinars de stock, la différence اللي هي 2000 elle a été utilisée puisque ما عادش موجودة في الستوك. en plus هاك ال10 ملاين اللي شريناهم زادا ما همش موجودين في الستوك. Ça veut dire هما زادا elles ont été utilisées. Donc finalement la consommation اللي صارت في الاكزرسيس هذايا متاع السلعة هي ال10 ملاين اللي شريناهم وك الفرق ما بين ال5 ملاين وال3 ملاين اللي هما 2000 دينار. Donc les achats consommés متاعنا باش يكونوا égal à 12000 دينار. Donc même si les achats de l'entreprise هذايا في العام هذاك هو 10 ملاين أما راهو ce qu'elle a consommé pendant l'année s'élève à 12000 دينار. منين جبناهم ال 12000 دينار؟ ال 12000 دينار هذوما ce sont les achats de l'année وزدناهم اك الفارياسيون اللي صارت في الستوك. alors la formule هذيا نعرفوها احنا déjà. منين نعرفوها؟ نعرفو اللي quand on veut calculer la valeur du stock final. هاي لا فورمول تعرفوها الناس الكل. لو ستوك فينال par définition هو شنو؟ هو سي لا valeur du stock initial، يعني قداش كان عندي ستوك le 1er janvier de l'année N وكي نقولوا ستوك فينال c'est le stock du 31/12 de l'année N. donc le stock final par définition c'est le stock initial du 1er janvier. نزيدوا عليهم les entrées اللي صاروا للستوك ونقصوا منهم les sorties اللي صاروا من الستوك. alors les entrées تاع شنو هما les entrées نتاع ستوك؟ les entrées اللي باش يصيروا في الستوك هما إذا كان نحكي على المارشانديز ce sont les achats. إذا كان نحكي على produit fini les entrées le stock باش يوليو la production. donc les entrées هما les achats وإلا la production et les sorties هي c'est la consommation c'est l'utilisation. وإذا كان نحكيو على les marchandises يوليو هما ce sont les ventes. الفورمول هذه تظهر سهلة برشا وهي سهلة réellement. donc stock final égale stock initial plus entrée moins sortie. juste une remarque très importante à faire à ce niveau-là, c'est que tous les éléments اللي نستعملوهم pour le calcul du stock راهم doivent être évalués au coût d'achat. يعني كي نقول stock initial le stock il est évalué au coût d'achat. كي نقول les entrées اللي هما les achats les entrées doivent être évaluées aussi au coût d'achat. اش معناتها؟ يعني لو كان انا شريت سلعة ب5 ملايين وخلصت عليها 200 دينار ترانسبور راني جو دوا utiliser في الفورمول متاع الستوك لو كو داشا اللي هو 5 ملايين و200 ماهوش 5 ملايين برك. حتى لهنا تقولوا لي هذا كله نعرفوه سهل. alors la question maintenant qui se pose c'est au niveau des sorties. يعني كيفاش on évalue les sorties du stock. alors pour évaluer les sorties تعرفوا اللي فما plusieurs méthodes d'évaluation des stocks اللي هي الفيفو والليفو والكو موين unitaire pondéré. المهم les méthodes هذوما الكل اللي نستعملوهم pour l'évaluation du stock راهم toutes les valeurs اللي باش نستعملوهم يلزم يكونوا des valeurs de coût d'achat نتاع les marchandises اللي هما باش يخرجوا من الستوك. اش معناتها؟ يعني كان في الانتربريز ولا في الاكزرسيس يقول لك رانا بعنا سلعة ب10 ملايين تقول لي انت مالا فما سورتي ب10 ملايين نقول لك لا. إذا كان ثم سلعة تباعت ب10 ملايين يلزمني بوغ كالكولي لو ستوك فينال وباش نستعمل كلمة لي سورتي يلزم نشوفك ال10 ملايين اللي خرجوا من ستوك بقداش تشراو يعني لو كو داشا متاعهم et non pas le prix de vente. ça c'est très important. donc مادام stock final هو stock initial plus entrée moins sortie وبكلهم évalué au coût d'achat donc facilement نجم أنا à partir de la formule هذه je calcule les sorties. les sorties اللي هما ce sont les consommations وإلا ce qu'on appelle les achats consommés. donc les sorties هما les achats consommés. كيفاش نلقاهم؟ باش ناخو la valeur du stock final نحي منها la valeur du stock initial ومن بعد نحي منها les entrées نلقى moins les sorties. نحي كل moins هذيك قدام les sorties نلقى اللي les achats consommés هما ce sont les entrées plus le stock initial moins le stock final.
Donc finalement, les achats consommés ديما راهم باش يكونوا égal les achats de l'entreprise ونزيدوا من بعد نصلحوهم بس qu'on appelle la variation du stock. باهي. Alors, نرجع للإكزامبل متاعي ترى قلنا قبيليكا اللي l'entreprise شريت سلعة ب10 ملايين، ستوك انيسيال متاعها 5 ملايين وستوك فينال متاعها 3000. دونك ديجا من غير ما نعمل حتى كالكول لهنا، اذا كان الستوك متاعي نقص من اول العام لاخر العام سافودير السلعه هذيك خرجت وتباعت. واذا كان العشرة ملايين اللي شريتهم ما همش موجودين في الستوك يعني هما زاده تباعوا. دونك الكل في الكل لونتربريز باش تكون عندها دي اشا كونسومي لا فالور متاعهم 12000. Si j'applique la formule maintenant, عندي achat consommé égale achat plus stock initial moins stock final. في الكام متاعنا ça va donner 10 ملايين plus 5000 moins 3000 اللي هي 2000 et elle est positive dans ce cas. Et on va trouver les 12000 متاعنا اللي هما les achats consommés. Donc هاك 12000 هذوكم هما توا اللي باش نعتمدوهم pour calculer le résultat de l'exercice وما همش ال10 ملايين s'il vous plaît, c'est très important. باهي. Alors au niveau des comptes maintenant, شفنا في الفيديو اللي قبل اللي وقت نجي باش نعمل les écritures de clôture فما l'écriture qui concerne la correction du stock. يعني في آخر العام إذا كان عندي أنا لو كونت ستوك متاعي كان موجود فيه 5 ملايين اللي هو سي لو ستوك إنيسيال، نحبك ال5 ملايين هذوكم نحيهم ونردهم 3 ملايين خاطر قلنا اللي pour corriger le stock il suffit d'enlever la valeur initiale et de comptabiliser la valeur finale. Alors كيفاش نعملو؟ كان تتذكروا قلنا باش نحلو pour l'occasion هذيك le compte variation de stock اللي هو سي لو كونت 603 واللي مهمته الوحيده انه يصلح لي لا فالور نتاع ستوك في اخر العام. الوغ كي ناخذ انا ال5 ملايين القدم باش نحيهم من ستوك شنو نعمل؟ نحطهم في الكريدي. Et en contrepartie, في الcomptabilité, il faut toujours respecter le principe de la partie double. Je vais débiter en contrepartie le compte variation de stock بال5 ملايين هذوك. ومن بعد نجي للكونت ستوك نحط فيه 3 ملايين اللي هي la valeur du stock final. Et pour respecter toujours le principe de la partie double, je vais créditer le compte variation de stock de la même valeur. Et donc, les comptes متاعي, ils vont se présenter ainsi à la fin. Donc, le compte stock de marchandises, باش نلقى فيه 3 ملايين اللي هو c'est le stock final, c'est le solde qui est débiteur, débit moins crédit. بالنسبة للكونت variation de stock قلنا باش نلقاو فيه ديما في الديبي متاعو le stock initial وفي الكريدي متاعو le stock final. Et dans ce cas particulier كي يبدا stock initial أكبر من stock final باش يخرج السولد متاعي débiteur de 2000. Donc finalement كي نرجع للفورمول متاعي متاع l'achat consommé اللي هي achat plus stock initial moins stock final نلقى اللي stock initial moins stock final ce n'est autre que le solde du compte variation de stock. D'accord. دونك كي نجي انا في اخر العام ونكون صلحت الستوك متاعي ونحب نعرف قداش عندي اشا كونسومي يلزمني نعرف قداش عندي اشا دابور اللي هما موجودين في الكونت 607 ونزيد نصلح من بعد بالفارياسيون دو ستوك اللي هو ce n'est autre que le solde du compte variation de stock. Donc à la fin de chaque année كل ما نحب نعمل لو ريزولتا متاعي متاع اخر العام راني ما نجمش نخدم بالليزاشا في اللي شارج، يلزمني نخدم بالليزاشا كونسومي. ليزاشا كونسومي كيفاش نلقاهم؟ يلزمني نمشي نشوف الكونت 607 قداش فيه سولد يعني قداش شرينا سلعة عام كامل ومن بعد يلزم نصلح هاك ليزاشا هذوكم بالفارياسيون دو ستوك باش نطلع ليزاشا كونسومي اللي هذوكم هما اللي باش يكونوا موجودين في الريزولتا دو ليكزارسيس كوم شارج بيان سور. باهي هات ناخذ لكم ان اوتر اكزامبل ترى. الوغ كي يقول لي توا اللي لونتربريز باقي فك العام هذاك هي شريت سلعه ب 10 ملايين دونك الكونت نتاعي 607 فيه 10 ملايين اي جو سوبوز اللي عام كامل هذيك هي لا سول اوبيراسيون داشا اللي صارت. باهي سوبوزون توا اللي لو ستوك انيسيال فيه 5 ملايين اما ستوك فينال فيه 8 ملايين. دونك هاد نفهموها قبل ما نمشي نعمل حتى كالكول، هاد نفهموها باللوجيك.
الوغ انا الستوك متاعي كان فيه 5 في اول العام، في اخر العام ولا فيه 8 ملايين سلعة، يعني تزادوا في الستوك متاعي 3 ملايين سلعة. الوغ حسب رايكم منين جاوك 3 ملايين سلعة هذوكم؟ ما يكونوا كان جاوك ال10 ملايين سلعة اللي شريناهم. دونك ال10 ملايين سلعة اللي شريناهم كما قلنا قبيلة، فما منهم اون بارتي اللي هي دخلت للستوك، تخبات مادام الستوك متاعي الى اوغمونتي. دونك فينالمون شريت 10 ملايين سلعة، فما 3 ملايين خبيناهم، دونك ال7 ملايين اللي قعدوا وين مشاو، هذوكم هما ال7 ملايين اللي تباعوا. دونك هذوكم هما ce sont les achats consommés. Donc si vous avez remarqué les achats consommés ينجموا يكونوا هما égal قد لك ال10 ملايين، يعني ايجال لي زاشا، نحكي على عام كامل رانية. دونك اشا كونسومي وقتاش يكونوا ايجال لي زاشا؟ لو كان ستوك فينال قعد هو بيدو قد الستوك انيسيال، الستوك متاعي ما تبدلش، يعني لا جبت منه سلعة وبعتها وزدتهم على كل 10 ملايين، ولا نقصت مكل 10 ملايين سلعة وخبيتهم في الستوك. الستوك انيسيال كي يبدا قد الستوك فينال، وقتها قد لي زاشا قد لي زاشا كونسومي. il n'y a pas eu de variation de stock. La variation de stock elle est égale à 0. وقتها les achats égale les achats consommés. إذا كان توا تصير أي فارياسيون au niveau du stock، معناتها إذا كان الستوك فينال ماهوش قد الستوك إنيسيال، وقتها يا إما باش نكون أنا جبت من الستوك متاعي وبعت بخلاف لي زاشا، ودونك لي زاشا كونسومي في الكا هذاك باش يبداو أكبر من لي زاشا، والا فما اون بارتي من لي زاشا ما بعتهمش ما تصرفتش فيهم وخبيتهم في الستوك، وقتها لي زاشا كونسومي باش يكونوا اقل من لي زاشا. داكوغ. alors et ça c'est le cas نتاع لو دوزيام اكزامبل. دونك الكا نتاعنا هذايا اش يقول لي؟ السلعه نتاعي في الستوك كانت 5 ولات 8، دونك فما 3 ملايين جدد تخباو، اي دونك لي زاشا كونسومي في الكا هذايا باش يكونوا 7000 دينار. alors كي نرجع توا للفورمول نتاعي pour vérifier شنو نلقى اللي la formule des achats consommés, comme vous la voyez ici, donc هي les achats plus stock initial moins stock final، يعني 10 ملايين plus le stock initial هو 5 والstock final هو 8، donc فما moins 3000 دينار اللي هي la variation de stock اللي هي السلعة اللي تخبات. donc finalement la valeur متاعي متاع les achats consommés باش تكون 10 ملايين إلا 3 ملايين et donc ça sera 7000 دينار. باهي كي نمشي توا للي كونت شنعمل انا في اخر العام؟ دونك في اخر العام باش نحي ال5 ملايين كيما قلنا قبيله، دونك باش نحط 5 ملايين في الكريدي و5 ملايين في الديبي نتاع الفارياسيون دو ستوك، وباش نحط 8 ملايين في الديبي نتاع الستوك، وباش نحط 8 ملايين في الكريدي نتاع الفارياسيون دو ستوك pour respecter le principe de la partie double. alors dans ce cas الكونت ستوك نتاعي هو 8 ملايين السولد il est débiteur. Et puis le compte variation de stock باش يبدا الستوك فينال اكبر من الستوك انيسيال اللي هو 5 ملايين، et donc le solde نتاعنا باش يكون créditeur de 3000. وقت اللي السولد نتاعنا créditeur de 3000 شنو عملنا؟ نحيناه من المونطون نتاع لي زاشا باش لقينا لي زاشا كونسومي، عملنا موان 3000 هكا ولا؟ دونك فينالمون كل ما نحب جو كالكول لا فالور نتاع لي زاشا كونسومي يلزمني d'un côté donc pour calculer les achats consommés يلزمني اول حاجه ساعه نشوف روحي قداش شريت سلعه عام كامل. وين نلقاها المعلومه هذه؟ باش نلقاها في الكونت اشا اللي نمروه 607. ومن بعد يا اما باش نزيد بلس لو سولد اللي باش نلقاه في 603 لو كان لو سولد نتاعو il est débiteur، كيما ليكزامبل الاولاني وقت اللي ستوك نتاعي انيسيال 5 ملايين والفينال 3 ملايين، لقينا السولد نتاعنا ديبيتور ب 2000. كي لقينا السولد ديبيتور دو 2000 شنو معناتها؟ يعني الستوك نتاعي نقص، اي دونك لي زاشا اللي هما 10 ملايين بعناهم وزدنا جبدنا 2000 دينار من ستوك وبعناهم زاده، دونك اللي بعناهم هما 12000. ça veut dire on a fait la somme de ce qu'on a trouvé dans le compte achat والسولد نتاع الكونت 603. في الكا الثاني شنو عملنا؟ لقينا اللي 603 نتاعنا هو السولد نتاعو كريديتور، على خاطر لقينا وقتها في الكا هذاك اللي ستوك انيسيال هو اقل
من ستوك فينال ودونك ستوك انيسيال moins فينال باش يخرج لنا نيجاتيف. دونك لو كونت 607 اللي هو الاشا في الكا هذاك باش نحيو منه لو سولد نتاع 603 وقت اللي 603 لو سولد نتاعو كريديتور. السولد نتاع 603 يبدا كريديتور وقت اللي يبدا لو ستوك انيسيال اقل من ستوك فينال. داكوغ. دونك بالنسبه للكونتابلي كل اخر عام وقت اللي يجي باش يعمل الكالكول نتاع لي زاشا كونسومي يلزمو ياخو لو كونت 603 607 اللي هما لي زاشا بلوز او موان. دونك يا اما باش يزيد السولد اللي باش يلقاه في 603 وقت اللي يبدا 603 السولد نتاعو ديبيتور، والا ينحي السولد نتاع 603 كي يبدا 603 السولد نتاعو كريديتور. دونك نزيد نسهل عليكم اكثر. اذا كان نعرفوا ديجا اللي لاشا هو ديما السولد نتاعو ديبيتور توجور. لو كونت اشا ديما السولد نتاعو ديبيتور. اذا كان 603 ديبيتور زاده يعني كيف وكيف لاشا نجمعوهم مع بعضهم. اذا كان 603 السولد نتاعو كريديتور يعني ديفيرون دو سولد دو كونت اشا وقتها يلزمنا نحيوه. دونك لاشا بلوز او موان 603 نلقاو بيه سكون ابل لي زاشا كونسومي. توا لي زاشا كونسومي هذايا وقت اللي نجيو باش نعملو ليتا دو ريزولتا نتاعنا اللي هو دان كوتي فيه لي شارج ودان اوتر كوتي باش نلقاو فيه لي برودوي. او نيفو دي شارج رانا ما نعتبرو كان لي زاشا كونسومي اللي هو لو كو داشا دي مارشانديز فوندو اللي هو سي لو 607 بلوز او موان 603. دونك لو كونت 607 وحده راهو il n'est pas considéré comme charge de l'exercice. يلزم ديما نصلحوه بالكونت 603 يا اما نزيدوه السولد نتاعو يا اما نقصو منه السولد نتاعو.